الله. يلا اللهم صل على محمد وال محمد. كوخ الحرية على الشارع على المقام من قابل كفيل. اليوم سبت والصلاة على محمد وال محمد. تكرمون شراكز بناتي وولادي مفولات. شوف هذا الجمال، تعال، وكميات مفتوحة هائلة. هذا بناتي، هذا 34. تعال شوفوا قياس هذا شنو، انتبه علي. 31، 32، 33، 34، 35، 36. 36. شوف الموديلات ايش بيه. بي بناتي وبي ولادي. بي بناتي وبي ولادي. انتبهي، تعال، شلون جمال هذا. تعال شوفي شوفي، اعطيني موديلات. هذا sport يخبل، هذا رياضية هاي مو حجي. شوفي، رجع نفس الكراتين با. شوف شلون قطعه تخبل. العالم كله ببيت يبيع بابا، انتبهي علي، كل العالم يبيع ب 5000 دينار. دائما نقول كل من ياكل رزقه. عمي اقوى عرض على مستوى بغداد عامة، اقوى عرض على مستوى بغداد، كل بغداد شلع قلع. ينباع ب5 مو برا هذا؟ ينباع. شو تقولين بيش؟ ليش؟ احنا بيش نبيعه؟ احنا 3. يقولون هم يقولون احنا يبيعون ب5، شنو علاقة؟ كل من ياكل رزقه. حجي سؤال اسالك، كمية ايش قد؟ خير من الله وبركة. يعني ما نقول. مفتوحة لو مفتوحة؟ طبعا. بس انا كرايم ما يلحقون. اوفوا لحقي، تعاي هسه لحقي عليها هاي البضاعة. بضاعة جميلة وتخبل. كل العالم يبيعها ب 5000، كل من ياكل رزقه، بس اليوم وبس يمي. الله يعين الفقير. الا الله الفقير. يجيني بالليل يقول ليش ما عندك؟ مش مشكلته. افر بيدك وتعال. الا الله الفقير، صح؟ صح. تابع الفيديو الاخير ها. الفقير الى الله سبحانه وتعالى، بس يمي وبس اليوم ب 2000 دينار مقابل الكفيل عمي. ابو الفقراء انا مو ابو الفقراء اني. فقراء. بعد ب 2000 دينار وبس يمي. عنواننا ضماننا بغداد الحرية شارع عرض مقابل من؟ قابل كفيل. صار الكمية باعي، هاي الكمية كم قدها 200 مرة، 200 200 عدل اللي تحته. قليله 200. اذا مو 200 مو قبول، الله يشهد علي. بيش؟ ب 2000 دينار. يلا بنتي قطعي.